سلام البنات، اليوم عندنا غريبة ديال pistache. غادي نبدلو شوية من غريبة ديال اللوز. Pistache تقريبا راه بثمن اللوز، ناخدو غير شوية باش نديرو هاد الغريبة. عندنا في المقادير 130 غرام ديال الزبدة مع كاس سنيده، شوية د الملح، فانيلا، و150 غرام ديال pistache مطحون، وكاس ونص ديال الطحين. غادي نجمعوا هاد المقادير، غادي تعطينا عجينه لينه، ومن بعد غادي نكوروها كويرات وغادي نديروها في السكر glacé نمرمدوها، وغادي نديرو pistache في الوسط. من بعد غادي نديروها في اللاطه د الفران بعد ما نفرشوا la papier sulfurisé بدرجة 175، وغادي نخليوها حتى طيب. وها الغريبة ديالنا واجدة، وكنتمنى تجربوها وشكرا.